اقسم بالله العظيم انتم تدرون وساكتين، ساكتين ساكتين من الفشلة، ساكتين من الخزي، ساكتين من العار. وشلون ما يلحق بكم العار؟ وشلون ما يلحق بكم العار؟ وشلون ما يلحق بكم العار وانتم طعنتم بأطهر انسان على وجه الارض، طعنتم بعائشة ام المؤمنين. شلون ما يدخلكم العار لبيوتكم وانتم طعنتم بزوجة نبيكم محمد؟ يا حثالة المجتمع، ويا حثالة الأديان، يا حثالة التاريخ. وخواتك يؤمنن بزواج المتعة غصبا على شواربك، السيد ياخذهن من شاربك وشارب الخلفوك، وفنك تقول للسيد انت غلطان، وفنك تقول للسيد زواج المتعة باطل. يجر اختك من شاربك ويزوجها متعة، يجر اختك من شاربك ويزوجها متعة، يجر اختك من شاربك ويزوجها متعة. ورب الأراضين وما أقلت. علماء الشيعة الإمامية الاثني عشرية سادتهم معمميهم كذبة فجرة فسقة زناة شراب خمور. اقسم بالله دين مبني على الفجور. اقلكم بالفضايح، خليني اقلكم بالفضايح. تدرون بالكاظمية ببغداد النسوان اللي يطلبن المتعة شلون يدللن على انفسهن؟ تدرون بالكاظمية شو يسوون النسوان الزينبيات المواليات الخطية؟ هذول تدرون شو يسوون؟ هذن يقلبن العباية، تلبس العباية تخلي الخياط برا، تخلي الخياط برا واللي برا على الداخل، تمشي وعبايتها مقلوبة، علامة على انها تريد زواج متعة، علامة انها ان هي تعرف نفسها زواج متعة. هذا الامر معروف بالكاظمية ببغداد يا اخوان. اقلكم بالفضايح، خليني اقلكم بالفضايح. تجي الموالية الزينبية توقف قدام المحل لابسة عبايتها المقلوب وتقول له تريد جقاير او عندك جقاير. هاي الكلمة تعني بأن